Story. شوفوا شنو مكتوب هنايا، Story Show 3. ايها العرب، تابعوني هنا فالفيسبوك والانستغرام، روتينات زوينة وافلام طوال اي. ايوا كولي، متهضريش متهضريش، كولي كولي باش تشربي الدواء باش تصحي. خصني ندير لك الباربه مزيانه، الباربه. خاصك شوكولاطه. شنو اللي كيجمع الكرش البنات؟ شنو سي سليمان؟ شكرا. كرشي تبغي تقول. عادي ماما، حيت مبقيتيش كتاكلي ماكله عاديه، كتاكلي الماكلة على الدواء. هو الماكلة ديال الريجيم والدواء، حيت خاصك ضروري الماكله كتشربي الدواء على الخوا. هاي الروز غندير لك رويزه بالحليب نيدو كي كنصرعو، هو اللي غيجمع لك كرشك. تتفيق وجدان وصيفطها تجيب لي الروز عندي نيدو، كتجي كنصرعو انا الروز بنيدو كنديرو بنين. الدريه قالت لي الروز. البارح كنت غادا نجيب لك شوية ديال الشوكولاط مسوس، داك الشوكولاط مسوس يجمع لك كرشك، ياك الشوكولاط كيجمع الكرش المسوس. شنو هي قالت عاوتاني نضرها ولا شي حاجة. شوية اختي الله يحفظك شوية. صوتها تبدل وباقا ما كتقدرش تهضر. الهضرة ماشي واخا كتبغي تهضر كنقولها سكتي، حيت واعرة لا تهضر من دابا، خاصها الراحة. عليكم السلام. دير القواط اختي. الروز كيطيب، خليه كتنقصي عليه يطيب على راحته وصافي. ملي كيطيب دير فيه مليحة وشوية ديال الزبدة. انا كنطيبو بالزبده، كنطيبوش بالزيت، كندير فيه شوية الزبدة وكنقص عليه ونخليه حتى يطيب، كيتعلك كيطيب مزيان. وكندير فيه نيدو، وكندير فيه نيدو ماشي الحليب الاخر كيجي مزطي، كندير فيه نيدو كيختر. خليفة الله يعطيك الخير، كافو الله يحفظك. خدي غير الرابعة ديال الجوز البرازيلي مخير الناس اللي مازال وراه حيدتها الغدة، حيدتها. خليفة الله يعطيك الخير. جوز الهندي نشربو انا اختي، راه انت ندير كواط، لكن انا باقا انا غتكون عندي الغدة. هو ما راه عندي الغدة، انا غاد بلاصة منفوخه ليا جوجه ديما. يا اختي العملية واعرة ديال الكواط.